8 مواسم، كل موسم تاتي بحارس جديد للدوري العراقي الممتاز وباسم، يعني حارس على مستوى عالي. الى الان لم يستثمر نبيل في، عفوا للالقاب، كابتن نبيل للمنتخبات، لماذا الى الان لم تستثمر على الرغم من انجازاتك على مستوى الحراس؟ يعني انت اليوم مثل على سبيل المثال، اليوم شو تريد من مدرب الحراس؟ انه يطلعك بحارس جديد. سؤالي، ليش ما استثمرت الى الان؟ والله هي يعني ممكن انه صراحة، يعني ممكن انه القصور من عندي، انه انا يعني حسب ما انه المقربين يقولوا لي انه اعلامك ضعيف يعني، وهذا يمكن سبب رئيسي هو انه انا يعني بس الناس المقربين او ناس مدينتي او الناس اللي يتابعون اخباري هم يعرفون. يمكن يعني انقل لك فد حادثه يجوز تستغرب من عندها يعني او ما صايرة يعني بالدوري العراقي. يعني الموسم الفات، يعني انا المدرب الوحيد، مدرب حراس مرمى بالدوري العراقي، اللي عندي ثلاث حراس مرمى، ثلاث، واحد بالمنتخب الوطني، واحد منتخب اولمبي، وواحد منتخب شباب. يعني واعتقد هذا الموضوع يعني ما ممكن انه نادرا اذا كان صاير فيصير يعني من النوادر انه بنادي واحد تلقى ثلاث حراس مرمى بثلاث منتخبات. للامانة معلومة حتى الاعلام غايب عنها. اي، مو انا ذكرت لك، قلت لك يعني هواي هواي امور، يعني انا ما جاي اتكلم بها او ما احكي بها، انه كودا انه واحد يعني مرات، شلون احنا نقول، يعني هي اخلاقنا وتربيتنا ما تسمح انه احنا نعرض انفسنا يعني على الغير. هو اللي القريبين من الوسط الرياضي او المتابعين الدوري العراقي اكيد يتابعون، يعني يعرف انه مثل هذا الحارس مرمى، رغم انه يعني تعرضت هواي من السرقات حقائق، يعني هاي حقيقه، يعني انا ما وضح بمعنى السرقه، بمعنى السرقة انه انت مثل حارس مرمى تقدمه المنتخب، يتصدى يعني مدرب يتصدى للوضع على الجاهز، يقول انا مثلا خرجت فلان حارس وهذا قدمته للدوري او هذا قدمته للمنتخبات، بينما هو الاساس والعمل يعني ما يجي. تعرفوا يعني اليوم احنا نتحدث عن حارس مرمى، صناعة حارس مرمى تحتاج عمل سنوات استاذ حسن. يعني مو موضوع من الصعوبه. مو من موضوع يعني بهالدرجه هاي من السهوله، بس يعني عمل مضني، عمل يعني بالتزام وبي يعني مجهود وبتعب، بس ياخذ وقت كثير صراحة يعني. فقلت لك يعني تعرضت هواي من السرقات، يعني من عبر السرقه، عبر السرقه، نريد اليوم موهبة سرقت من والله خلي هسه احنا خلي يعني نعبر، مو هي مشكلة يعني راح تخسرك ناس هواي يعني حقيقة هذه. وانت يعني هذا المشكلة خجلك واخلاقك ومشكله. احنا في مجتمع، عفوا للكلمه، المجتمع الرياضي تعرف مجتمع استغلالي للامانه، يعني حتى اكون صريح وياك. والله صحيح. احنا جزء من هذا المجتمع، يعني موجودين على الساحة موجود، بس استغلالي. حرامات هذه المواهب اللي جاي تطلعها للدوري العراقي الممتاز. انت كل موسم حارس جيد على مستوى عالي. يعني هسه يمكن انقل لك، يعني هسه حاليا في هذا الموسم عندي تقريبا ست حراس مرمى او سبع حراس مرمى، هم الناس يعني اللي خرجتهم وياي يعني مختلف الاندية اللي عملت بيها، فالحد الان هم متواصلين وياي يعني، ورغم انهم هم مرتبطين بانديه ومدربين، لكن كون على ثقة استاذ حسن، قبل المباراة هم يتصلون بي، يعني اشرح ثقتهم بعملك. المباراة اللي راح يصير يعني السيناريو اللي راح يصير من المباراة، التوجيهات اللي يحتاجها، الامور اللي راح تحدث له بالمباراة، يعني يكون على ثقة بكلامي. يعني انا اقدر اذكر اسماء، بس يعني منعا للاحراج يعني للحراس او لمدربينهم، يعني اتحفظ عن هذا الموضوع. بس لكن يعني هذا الموضوع انا صادق وياك به، انه يعني تقريبا اذا مو ثمان حراس مرمى فست حراس مرمى او سبعه، ذول اللي متواصلين وياه لهسه هذا الموسم يعني. فالحمد لله والشكر، يعني نقول احنا ما طول الخيرين يعني امثالكم موجودين، ان شاء الله جهود ما تروح ان شاء الله. ان شاء الله.